مساء الورد والسعادة، شلونكم؟ شخباركم؟ نبدي يومنا بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اجني ذني السمكات بالليل، غسلتهن، خليت عليهن ملح، بعدين غسلت السنك من وراهن، والدور الصبح طلعتهن، خليت عليهن ليمون، وبعدين شويتهن. الطريقة كلش تخبل. لا تنسوني بالمتابعة والاشتراك وتفعيل الجرس، وأهم شي البصمة على مود يرتفع الفيديو. وشوفوا طريقة تخبل. مرة السمك المزقوف على طريقته وصحيح. هنا خليت لهن ملح وليمون، وخليتهن هنا عند فحم. هاي احنا هنا برميل شاقينه ونشوي بيه دائما سمك. هاي الأجواء نسويها بس بالشتاء. هاي هنا خليتهن على ظهرهن، بعدين استوى خليتهن على وجههن حمر، بعدين خليت لهن دبس رمان وليمون همين وعفتهن. بس يا بنات فطلعن شقد طيبات. طبعا هاي ابداع العطلة. احنا طونا عطلة 7 ايام، فهالايام ما جاي الحق. سوينا تنظيفات الشتين، غسيل، فما جاي الحق والله. طونا لان اخذنا لنا اسبوع عطلة، صارنا 8 ايام معطلين على مود الانتخابات، فجاي خطية نشتغل وبدحهم. هاي هنا سويت شاي على الفحم، فالطيب نموت عليه ورا السمك، بس ما حبيت اخرب القوري، خليته بجدر. هنا استوين وراح اطلعين. وهنا سويت ويان زلاطة ناعمة للي يحب، وزلاطة خشنة كبار. هنا عيني طب الخيس والبصل. علينا وعليكم بألف عافية. الأجواء الشتوية أنا أحبها موت عليها. هنا خليت طماطم وخليت طرح وخس، هذا المتوفر عندي سويت بيه. سويت وياها تمن أبيض مو أحمر. وهاي هي، هاي هنا جاي أسوي البصل للي يحب البصل. أنا ويا السمكات خليت بصل شوي، شويته شوي فد يخبل. هاي هنا كمل غدانا. طبعا هنا غدانا صار حيل متأخر ب2:00، لأن مو قلكم هالأيام عندنا حملة تنظيفات، بعدين يلا شويت. ف هنا أنا جاي يتغدون، جاي أسوي وياكم لفة. هاي بلشنا دايت ما دام اجانا الشتاء وجانا الخس، فدائما تلقوني الخس متوفر عندي. احنا مو بعيدين على السوق، قريبين، فدائما اجيبن. هاي هنا علينا وعليكم بألف عافية. طبعا هذا بعدين الشاي سويته على الفحم ورا السمك. بعدين بلشنا حملة غسل وشحين. هاي هنا بلشنا نغسل الفراشات الشتوية. هاي هنا جهالي يموتون على الماي، يموتون فد شي اسمه غسل. هاي هنا خليت زاهي وقاصر وقمنا يفركون. أنا كاظت لهم الصوندة وهم خليتهم يجلفون. فاللي يحب الشغلة مني، هذا اللي يحب الشغلة يعني يشتغلها بضمير، فهم جاي هم يحبون يغسلون. هاي برا بالطارمة مالتنا. بعد أنا ما غسلت بالبداية، يعني أكو ناس تغسلها وتضمها بعدين تفرشها، لا أنا ضميتهن. بعدين هسه من اجى صار الجو زين بارد غسلناهن. هنا طبعا غسلتها وشطفناها وبعدين طويناها. هاي هنا كملت وشطفتها، يعود يفكوني، وانا اليوم كلش تعبت. لا ما يفكوني، يريدون شي بارد. لو نريد كيكة، ماما تعبانة، قال لا ماكو. هاي الساعة 12 بالليل. سوينا كيكة الطاوة سريعة وما تاخذ من عندك وقت. كوب حليب، كوب طحين، كوب كاكاو، 3 معالق. شكر، 4 معالق شكر. بعدين ظليت خفقتها، خليت عليها دهن 4 معالق. بعدين ظليت خفقتها، حسيت الطاوة من فوق على مود شنو لا يكون الطاوة ما تلزق تيفار. خليتها على عين ناصية مدة نص ساعة، على عين كلش ناصية. بعدين سويت لها هنا، سويت كاكاو، قلاص حليب، قلاص كاكاو وزيت دهن. علينا وعليكم بألف عافية.